أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. سبحان الله. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. الحمد لله. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ الله. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم. الله. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ما شاء الله. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. سبحان الله. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. الله. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ الله. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما. سبحان الله. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. سبحان الله. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. الله.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن. سبحان الله. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. ما شاء الله. لو نشاء أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. سبحان الله. أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. سبحان الله. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم. الله. في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. فسبح باسم ربك العظيم. ما شاء الله. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولي أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكي أو يذكر فتنفعه الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولي أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكي أو يذكر فتنفعه الذكر أو يذكر فتنفعه الذكر. أما من استغني فأنت له تصدق. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك.
فسبح بحمد ربك واستغفره